قال لي المدير ديالي عندنا اجتماع د الخدمه في واحد الريستورون وكيخصني ضروري نمشي نحضر معاه باش ناخد دي نوط. ملي مشيت للريستورون لقيتو غير مع شي صحابو، ماشي اجتماع ما عنده حتى علاقه بالخدمه، غير قصاره وصافي. من بعد ما جلست جاو جلسوا حدايا شي وحدات راكي عارفه. من سكر المدير ديالي بدا كيشد فيا، بدا كيدخل يدو تحت حوايجي، كيحاول يخليني حتى انا نشرب. فهمتو بلي انا جيت باش نخدم ماشي شي حاجه اخرى، ما بغاش يفهم. من بعد مشيت في حالي، لا غد مني رجعت للخدمه لقيت راسي مطروده. اللي كيعرف التطور، اللي كيعرف واحد العصر لازم علينا جميعا ملي كنهضروا على حمايه المراه ما كنهضروش على الحمايه ديالها يعني من الناحيه البدنيه فقط، لا. Dis-moi, c'est quoi cette histoire de réunion exceptionnelle؟ لازم نخبرك والو لا السي البشير المدير ديالنا نقلوا الملحقه جديده. واش نقلوه ولا هو اللي طلب ينتقل؟ ولي الله يهديك كاين شي حد يبغي ينتقل نخلوه القفار. La raison de cette réunion extraordinaire est la nomination de M. Mourad Kaddouri à la tête de la société en remplacement de M. El-Béchir. M. El-Béchir, ses compétences et son expérience ne sont pas à démontrer. M. Mourad Kaddouri est un homme très motivé. Il a aussi une grande expérience. Je suis certain qu'il dirigera l'entreprise dans les conditions les meilleures. Je vous demande donc d'être coopératif avec lui. Sa porte
restera ouverte à vous tous. Je vous remercie. Monsieur Bachir, vous avez quelque chose à nous dire? Je n'ai vraiment rien à dire. Étant donné que l'intérêt général a dicté ma mutation à la nouvelle filiale, je n'ai qu'à me plier pour le bien de la société. Je souhaite bonne chance à Monsieur Mourad Qadouri. التحرش الجنسي ماشي هو فقط مسألة جنسية، وكذلك استغلال النفوذ والشطط في استعمال السلطة. من فوقاش هو تيتحرش بك؟ من النهار الاول فاش عينا عندنا في الشركه. زيدون داك المنصب ديالو خدا غير حيت نسيبو وزيد. Bonjour. Oui, Mohsin. وي سميرة صافا؟ Écoute, ça tombe bien اللي عيطتي. سي بشير مسكين داو لواحد لانيكس جديد. وشكون اللي عينو بلاصتو؟ جابو في بلاصتو شي واحد سميتو مراد القدوري. تيجي الوزير القدوري؟ نسيبو على ما قال المدير العام. اوكي بون جو تو رابيلغي سو سوار. Bonjour, monsieur Mohsin. بونجور ميرسي. Merci à vous. Oui. C'est pour vous. Merci. سلوى. وي اش داكشي؟ واقيلا لا قفرتها مع المدير الجديد. ياك لاباس اشنو قال؟ جاني كيشوف يشوفو في شي شكل. عادي كلهم كيشوفوا، خاصو يعرف شكون اللي خدام معاه سميتو. Tu penses? وي جو بونس. Oui. Oui, monsieur le directeur. D'accord. Oui. أهلا. مدام سميرة على ما أظن. Oui. لاباس عليك؟ الحمد لله شكرا. تفضلي تفضلي الله يخليك. ميرسي. كي ظهر لي فايت لينا تلاقينا أنا وياك. ما عرفتش. سي البارح في الصباح. لي زامبوتياج وسو روج. Oui, c'est possible. ايوا لا أنيقة مع راسك تبارك الله عليك. شكرا يا سيدي.
ايوا قولي لي، مزوجة عندك وليدات؟ مزوجة وعندي بنية في عمرها 6 سنين. مزيان، الله يخليها لك. امين. ومسيو فاش خدام؟ خدام في لا سوسيتي MMS. يا ايوا لا تا انا مزوج، ما فامي فارماسيان، عندنا 2 وليدات، صوفيا 12 ans، امين 10 ans. مزيان، الله يخليهم لك. بارك الله فيك. غزالة تبارك الله، اللي شافك ما يقولش مزوجة ولا والدة. ايوا هاد الزين كامل راه خصنا نتهلاو فيه. ياك ما جو ديرونج؟ Non, non, merci pour le compliment. Je vous en prie. على محل، استدعيتك اليوم لالا حيت كنقلب على شي حد اللي يتكلف بيا شخصيا. شفت الموظفات اللي عندنا هنا في الشركة واختاريتك انتيا، حيت غزالة تبارك الله وأنيقة ومزوجة بحالي، وانا متيقن بان ما غادي يكون حتى شي مشكل بيني وبينك. بارك الله فيك سيدي، بارك عليه غير البوست ديالي. واش نقدر نمشي؟ باقي عندي الخدمه. وي انا عندي الخدمه ديالي. ميرسي. شوفي، انا بغيت شي وحده تسيق لي الدروج مره في السيمانه، وانا قلت مع راسي بنتي ظريفه وزوينه ومعقول علاش ما تسيقيهم انت ديما. واخا واخا سيدي، انا محتاجه الخدمه. لا لا، الخدمه موجوده. وقت اللي بغيتيني انا موجوده. انما عندي واحد الشرط، ما تسيقي الدروج تتسيقي لي البيض ديالي. واخا مالك؟ شفتك ماشي هي هذيك. لا والو، غير بقى فيا السي البشير مسكين، مشى علينا. وهذه هي الدنيا، شي كيمشي شي كيجي. علاش نقلوه؟ وشكون عرف؟ قالك اختاروا المدير العام بوغ سي كومبيتونس، دا هادشي انكس جديد يسيرو. ولكن واخا هكا كان بالي السي البشير مصدوم. سي نورمال، شحال من عام هو خدام معكم في الشركه، كي داير هذا اللي عينو بلاصتو. هاد الساعه ما بان لي والو، اون فيغا. لا لا يا لالا باقا فايقة. يلا بنيتك يلا.
سميره اختي كنموت من الجوع. هذاك الصوت جاي كيهرني في المعده. انا بعدا واخا كنمشي للدار ما كنتغداش، حتى العشيه كنديرها نقوتي مع نوال. في الليل ابخي لو سبور كناخذ غير ان ياغورت ولا اون سوب. ولا انت شكون يتقاد معاك؟ انا بعدا ما نقدرش. هما اللي اختي لحات. عرفتي انا لما تعشيت ما كيدينيش النعاس. Oui. Oui, monsieur le directeur. D'accord. واش هذا عاد بانت لي على ليست الموارد؟ انا بعدا والله ما نزيد حتى دقيقه واحده واخا ما عرفتش شنو يكون. السلام عليك اختي سميره، انا مشيت. C'est très bien qu'un voyage en Chine, ça se refuse pas, voyons. Ouais, je suis toujours au bureau. Ok. Ok, monsieur le ministre, j'y manquerai pas, je serai là. On se verra tout à l'heure. Allez, à tout à l'heure, je t'embrasse. Ciao. عرفتي ما عملتش كنهضر. سيدي. سي هذاك الوزير. عرفتي اش اقترح عليا؟ اقترح عليا لا نمشي معاه للصين. مع الاسف تابعني الخدمه. اون بلوس يلاه تعينت. ما عندي كي ندير. لا ليست دي ريسورس هي جبتها. وي عسيتو عسيتو. Tu sais, j'ai vu la liste des promotions. Et tu es candidate cette année. Ah bon? Je le suis? Oui. Mais bon, les résultats sont pas encore sortis, mais je peux d'ores et déjà te dire félicitations. Par contre, toi, tu m'as pas félicité pour mon nouveau poste. C'est vrai. Je suis vraiment désolée, mais félicitations, monsieur le directeur. Merci. Monsieur, خدام في مماسك؟ Oui. سميتو محسن. Vous le connaissez? Non, pas personnellement. Un copain qui le connaît. Ah d'accord. Est-ce que je peux partir avec الخدمة سهلة؟ Attendez. عرفتي بيني وبينك من نهار اللي شفتك في الطوموبيل ومن بعد في اجتماع من هذاك النهار وانا كنخمم فيك ليل ونهار. ياك لاباس اش واقع؟ Pour l'instant, il n'y a rien.
Un secret professionnel. Non. Je parle de toi. مالك تعطلتي؟ والو، غير شدني شي وجع في كرشي وبقيت في الطواليت. التحرش الجنسي هو كل سلوك تيستر عن شخص تيستغل السلطة المخولة به وتيقوم بتصرف عنده طبع جنسي كاستعراض الأعضاء التناسلية، حركات، لمسات، اقتراحات، كلمات ذات الإيحاء الجنسي. شنو هو بالضبط النوع ديال التحرش اللي تيتحرش بك المدير ديالك؟ ياك ما بغيتي نبقاو غير انا وياك؟ إلا بغيتي نمشي نسينك على برا. ومنين جاك داك الوجع؟ والو، غتكون غير الماكله. قولي من قلت الماكله، على انت كتاكلي شي حاجه بعدا؟ Chérie, tu chantais? Tu peux chanter à papa?
بدا يمشي الحال. D'accord. Comment ça va, c'est moi? Bah écoute, gentiment, Asdine, gentiment. Et toi, qu'est-ce que tu deviens? Comme tu vois, ça va très bien, merci. Super ambiance là que vous avez au club, là, je viens de voir. T'avais un peu? Bah, bienvenue si tu te joindras. سي عز الدين اللي لك اخويا بسلامة عليا الحال. C'est Morad, je te présente, c'est Mohsin, le directeur de MMS. تقدم لك سي مراد directeur de la marque. تشرفين. Bienvenue au club. Merci. Au fait, ma femme travaille avec vous à la marque. Samira Msaoui. Samira Msaoui, vous avez dit? Oui. Écoutez, peut-être, mais vous savez, je suis tout nouveau, donc je connais pas encore tout le monde. En tout cas, je suis ravi de vous avoir connu. Tout le plaisir est pour moi. Passez une bonne soirée. ناستي عرفتي على من تعرفت اليوم؟ المدير ديالك سي قدوري. وشكون اللي عرفك عليه؟ عز الدين تيبان لي راجل مزيان وقال لي نسيبو وزير. سي دريس الدوسي ديال لي ستيكا. اعطيني عافاك لا ليست دي ستاتيستيك. واخا لاله سلوى هي الاولى. زمان الا احتاجيتي شي حاجه انا شكرا بارك الله فيك. Qu'est-ce que vous êtes en train de faire, Madame Selois? C'est pas un cirque ici, retournez à votre place. Je suis venue chercher la liste des statistiques, c'est tout. Vous la demandez de votre place. On a des coursiers ici. On les paye pas pour rien. À votre place. Allez. Bon, ça tombe bien. Écoutez-moi bien, vous tous là. J'ai passé mon week-end à corriger toutes vos erreurs. C'est pas normal, ça. C'est pas normal. Je distribue des promotions à ceux qui le méritent. Et je distribue des blâmes à ceux qui le méritent aussi. Cette entreprise ne travaille pas. Elle ne fonctionne pas comme elle devrait fonctionner. Madame Samira, encore votre téléphone? Allez-y, répondez. Répondez. Oui, Mohsin. Retournez au travail. Attends. ما الصوت ديالك ماشي هو هذاك. ياك ما لقى شي حاجه في الخدمه ماشي هي هذيك. Oui. Ok.
الكادو ديالك ها هو، وإلا بغيت البارفان راه عندي باش نشريه. جلسي. نجلس؟ علاش نجلس؟ الملف اللي بغيتيه ها هو قدامك. قلت لك جلسي. ما نعاودش معك. دابا اش بغيتي مني؟ لا هبلتيني. من نهار اللي شفتك وانا كنخمم فيك ليل ونهار. عرفتي راه ملكتي ليا قلبي وعقلي. واش ما بغيتيش تفهم؟ انت عارفني مجوجه وكتعرف تا راجلي، راه حشومه هادشي اللي كدير فيه. حتى انا راه مزوج. وليني كنطلب منك خير مرة واحدة. ليلة انا وياك في الكابانو ديالي في البحر ما يشوفنا حد، ونحلف لك بالله ما بقى ندور بك نهائيا. شوف، الا ما بعدتيش مني غنقول هادشي لراجلي وغنقولها للمدير العام وغنشوهك، سمعتي؟ وهاد المره الا بغيتي شي حاجه صيفطها مع الكورسي، ما تبقاش تعيط لي البيرو ديالك. جلسي. قلت لك جلسي. شكون اللي كيعطي الاوامر هنا؟ ولكن انت راه ما تستاهلش هاد البلاصه اللي جالس فيها. انت راه واحد بنادم مريض. انت مريض. ياك هذا هو الجواب ديالك. بعد مني حس لك راه ما نصلحش ليك. تيقول لي بغاني نقصر معاه ليله وحده ويبعد مني. شنو تيكون الجواب ديالك؟ كنفهم لي بلي داك النهار ما عمرو يحلم به. عمرو ما حط يدو عليك؟ Tiens. J'ai un petit cadeau pour toi. هاد السيد ما عرفتش مالو معايا. ما عمر شي واحد ما تخسخني كيف ما دار ليا هو. السي البشير مسكين الله يذكرو بخير، ما عمر كلمة العين ما سمعناها من فمو. سميرة ما قلت لك لاباس. واخا نقول لك ما غتيقينيش. غير قولي اشنو واقع. المدير الجديد مالو؟ قال لك بغا ينعس معايا. ويلي هادشي كامل قالوا لك بلا حشمه بلا حياه، واخا عرفتك مزوجه وكل شيء. تعلاه؟ نعم السي محسن. خلي طومي لي دارك الله يخليك. مرحبا. J'ai trouvé un super régime sur Internet. Matin, كندير جيت باناشي ومن بعد معاه الكومير والزبده والكوفيتير، وفي الغدا
ستيكه فيها 700 غرام حتى الكيلو، مع طبسيل ديال الفريت، مع الكيتشوب والمايونيز، وفي الكوتي واحد البراد ديال اتاي وشويه ديال الملاوي والحرشه والبطبوط مع الزبده البلديه. وفي العشاء كندير واحد مرميطه كبيره ديال الصوباب فيها ليغوم والفرماج. الا ما كانش الفرماج ما تدوزش ليه اختي. Mais non, c'est pas possible. مال خدمة السيمانة كلها ما كايناش. ما يمكنش، ياك tu as sauvegardé les données. مي بيان سور كون كانت غير الخدمة د البارح نقول بعدا نسيت. مي لا الخدمة د السبيكا كلها ما كايناش. غير قلبي مزيان. غيان والو صاحبتي والو. اختي بغيت نمر نشوف معاك ولكن راك عارفه ما قادة على صداع. كي غندير دابا كي غندير؟ وي. Tu me ramènes tout le dossier de la SPK. وي وي وي. Oui, Mohsin. Un client m'a offert 2 invitations pour le théâtre ce soir. C'est à 20h, on y va? شوف دابا عندي الخدمه، يلا يلا بسلامه. ما الصوت ديالك ماشي واعر. صافا صافا محسن، جو تو رابيل ابخي عافاك. ياك صافا بعدا. يلا بسلامه. Il est où le travail que je vous ai demandé? Quelqu'un a dû me l'effacer. Quelqu'un a dû vous l'effacer. Et vous auriez des présomptions sur quelqu'un ici?
Est-ce que vous avez des présomptions sur quelqu'un ici? Allez-y, exprimez-vous. Si vous avez des doutes, dites-les. هاشي كل شيء كيتصنت. وكنتسنى. ومع الأسف القانون ديالنا سواء الجنائي أو قانون الشغل أو قانون الوظيفة العمومية ما كاينش ما بين مقتضيات النص كيعرف عن التحرش الجنسي. كاين فراغ تشريعي كبير في هذا المجال. إذا شنو المعمول؟ ما كايناش شي طريقة باش تثبتي الدليل المادي هادشي اللي كتعرضي ليه؟ باغ اكزومبل الشهود مثلا. شهود؟ شكون هذا اللي باغي يشهد ليا؟ عندك الحق. شكون غادي يشهد لك؟ غالبا التحرش تيكون وراء الابواب المغلقه. دابا يعني قانونيا ما عندنا ما نديرو. انا محاميه وكنعرف القانون السي محسن. شنو يمكننا نديرو في غياب وسائل الاثبات؟ وشنو دابا انا غنبقى هكا تمشي لي خدمتي؟ ماشي نهاية العالم إلا ضاعت منك ديك الخدمة. راه يمكن لك تزيدي سوايع إضافية وتعوضيها. En tout cas, voici les invitations. C'est une comédie. C'est pour ce soir à 20h. Tu te prépares? تبغي نقولها لها زدني يهضر مع المدير ديالك؟ Je crois que c'est lui. هو اللي غيكون مسح لي الخدمه من الاورديناتور. ولا شي يمسح لك الخدمة ديالك. عالسلامة. الله يسلمك. ناوي جات من المدرسة ولا مازال؟ باقا شوية ونمشي موراه. شوف، أنا حاس بك مخبى عليا شي حاجة. غتعاودي ليا كلشي. كيفاش بغيتيني نقول لك بلي المدير كيتبسل عليا؟ Il me harcèle, il me fait du chantage. بلاتي غتعاود لي كلشي من الأول باش نفهم. من النهار الأول فاش جا هو كيشوف فيه شي شوفات ماشي هما هادوك. من بعد عيط لي للبيرو عنده مشيت. هو يقول لي بغا شي وحده تتكلف به. ما كنتيش كتعرفيه من قبل. كنت كنعرفو كون قلت لك من شحال هادي. علاش ما قلتيليش نهار وقع لك داكشي؟ حيت ما بغيتش نجبد الصداع. يا قلت لك ما تخبي عليا والو. راه ما خبات عليك والو، كلشي قلتو لك. شنو بغيتي؟ انا هابطه لتحت نتسايلنا هو جاي من المدرسه. سيري وضربي شي دورات ما تجيبيهاش دابا. كومون يتاغسل؟ شنو كيقول لك؟ كيقول لي شي هضره خاويه. بغيت نعرف شنو هي هاد الهضره. انت عارف اش كيتقال؟ علاش باغي تعذبني ونعاود لك هادشي علاش؟
دابا انا اللي كنعذبك. قال لك اسيدي بغاني نعس معايا ويبعد مني. لا غير خليك انت في خبار كلشي، انا ما مخبيه عليك حتى شي حاجه. تنحيي فيك هاد التفاهم وهاد المسانده للزوجه ديالك السي محسن. شكرا لاله، شي ضروري مفروض عليا. جو نفي كو مون دوفوار. المدير ديالي كيهددني، تيقول لي الا ما لبيتش الرغبه ديالو غادي يطردني من الخدمه ديالي. عز الدين. وي محسن. اسمح لي بغيت نسولك عافاك. ولا داك صاحبك مراد تتعرفو مزيان؟ كنعرفو مزيان. يمكن مادام ما عندهاش شي مشكل. لا. بون. عرفت، نزيد با داكور. سميرة t'as l'air fatiguée. سي نورمال، ما نعسش الليل كامل. Et lui non plus d'ailleurs. Tu lui as dit؟ مدام سميرة الله يخليك وقع عليه هنا. علاش نسني؟ عندك شي حاجة من عند السيد المدير. شكرا. انذار، علاش غناخذ هذا الانذار؟ شنو درت؟ انذار؟ حرام عليك هادشي اللي كدير فيه. شنو بغيتي عندي؟ منين تسلطتي عليا؟ منين؟ مالك لاباس؟ اش كاين؟ ما جيتش باش نجلس، جيت نعرف هذاك الانذار اش درت باش ناخذه. شنو؟ اش درت ليك باش تعطيني داك الانذار؟ انا ما عندي حتى شي علاقه بشي انذار. لا جاك شي انذار راه يكون جاك غير من الاداره العامه. سي با موا. جاني انذار بطلب منك انت اللي شكيتي بيا. شوفي انا المدير العام طلب مني باش نهضر ليه على خدمتك، جاوبته وهو اللي خدا القرار ماشي انا. ما غتكون غير انت اللي حرشتيه. اش بغيتي من عندي؟ وحاجه اخرى، داك الخدمه ما تكون غير انت اللي مسحتيها من لورديناتور. الله شحال كتجي معاك التقليقه. بون من هادشي كله شوفي دابا الا بغيتي هادشي كله غادي نمحيوه، خير ما يكونش راسك قاصح وصافي. حشومه عليك هادشي اللي كدير.
واش تبغي شي حد يدير هكا لمراتك؟ انا غنديك صريح، راه ما بقيتش كنشوفك غير انت بوحدك قدامي. كنحلم بك بالليل، كنحلم بك بالنهار. حاجه وحده اللي غادي تحررني منك. وانا مالي؟ واش ما فيكش حتى شويه د الانسانيه؟ ما كتحترمش عباد الله؟ الحل كله بين يدك. ولكن حاجه وحده اللي باغي نعرف، اش غتخسري الا جيتي معايا؟ واخا غير مره واحده وصافي. ولا ما بغيتش شنو غدير؟ ايوا لالا الا ما بغيتيش، en plus de ton avertissement, tu n'auras pas de promotion. Je te saboterai ton travail. Tous les jours, tu auras un problème. Jusqu'à ton licenciement. S'il te plaît, Najat, je veux voir le directeur général. J'ai rendez-vous? Là, mais Andish, mais c'est très urgent. Attends un peu. وي مدام سميرة باغية تشوفكم. ما قالتلكش علاش؟ نو. ولكن قالت لي سي تري اورجون. في لونتري. داكور. Oui, monsieur le directeur. Bref, votre directeur vous harcèle. Et l'avertissement que vous avez reçu est un commentaire de sa part, c'est ça? Oui, monsieur. Et avant que je vienne vous voir, il m'a même menacé. Il a dit qu'il ne me lâchera pas, jusqu'à ce que je sois licenciée de mon travail. تفضل. Merci. Je vous en prie. Monsieur le directeur, bonjour. Bonjour, asseyez-vous. Mais de quelle injustice parlons-nous? Ces documents le prouvent. Sil Bachir avait dû laisser aller dans son travail au détriment du rendement. Mais M. Morad a une autre approche. Il est basé certes sur la discipline, mais qui a pour objectif le rendement. L'avertissement que vous avez reçu, c'est moi qui l'ai signé. Où est le travail de la semaine dernière? Je ne l'ai toujours pas reçu. Le travail était tout à fait prêt et à temps. Je suis sûre, quelqu'un a dû me l'effacer de mon ordinateur. Mais qui a intérêt à effacer votre travail? Le plus important, c'est que mon travail a été perdu. Et moi, je sais que je l'ai préparé à temps. Madame, vous ne faites pas correctement votre travail. L'avertissement que vous avez reçu, vous le méritez. Mais monsieur le directeur, je ne suis pas venue contester l'avertissement que j'ai reçu. Je suis là pour me plaindre du harcèlement dont je suis l'objet. Voyons, madame Samira. Faites attention à ce que vous dites. S'il vous plaît, monsieur Kadori. Comment il vous harcèle? Racontez-moi. Sans entrer dans les détails, il veut que je couche avec lui. Une vraie petite menteuse, quoi. Hein. S'il vous plaît. Est-ce qu'il vous a attaqué? Est-ce qu'il vous a touché, je veux dire? Abusé, si je pensais de vous
Une vraie petite menteuse. Madame, vous êtes d'accord évidemment. Bonjour. Bonjour. مالك؟ شنو قالك؟ ما عرفتش فقت لقيت راسي هنا. Il faut juste qu'elle se repose un peu. Oui. Bonjour, monsieur. Bonjour. J'ai une livraison pour Madame Samira, s'il vous plaît. Oui, avancez. Signature, s'il vous plaît. Merci, monsieur. Bonne journée. Merci à vous. rien. كنتي كتحمي. Papa, tu peux jouer avec moi parce que maman elle est fatiguée, elle est malade. Oula, ma puce, d'accord. Ok. فاطمة شوفي عافاك جبدي لها لي جوي ديالها. Ça va? Ça va. فين كنتي؟ جيت هرست واحد الراس. ويلي اش كتقول؟ شفت عنده الفيلا الصباح. لقيتو بخير وعلى خير، خرج هو ومراتو وولادو وحنا منغص علينا حياتنا. علاش ما تعيطش لعز الدين يهضر معاه؟
فكرة زوينة هادي. نعيط لعز الدين نديرو الإشهار باش كلشي يعرف بلا المدير باغي ينعس ليا مع مرتي. هادشي اللي خصنا نديرو في الحقيقة، ياك؟ والحماق هذا. Est-ce que tu trouves normal qu'il me donne aucune information pour le travail de cette semaine? Et qu'est-ce que tu vas faire? شوف يمكن لك تطلبهم لي من عندهم. واخا. Oui, Madame Selwa. Samira m'a demandé de venir vous voir pour les données et les informations de son travail de la semaine. Vous avez vu les problèmes que votre copine est en train de nous créer dans la société. من الأحسن تحلوا الأمور وديا مسيو لو ديريكتور. من الأحسن لا ما تدخليش في المشاكل ديالها. انت تبارك الله كيتسناك ترقية ومستقبل ديالك في الشركة معنا حنا هنا ماشي في بلاصة أخرى. وأنا ما عندي دخل في هادشي اللي واقع. Je vous remercie pour l'intérêt que vous portez à cette situation. Mais il est préférable que vous restiez loin de tout ça. Merci. Merci, monsieur le directeur. وي سميرة. خلاني بلا خدمة، يلاه صيفط لي سلوى باش تشوف شنو كاين، قالها غير صيفطهم ليا من بعد. مزيان اللي ما دخلتيش عنده انت بعدا. وشنو غندير دابا نقبر من بعيد ديا؟ محسن. اوكي زدين. allez à bientôt. يلا très bientôt ان شاء الله. محسن ça va? اسيت. مالك؟ خليها على الله وصافي. اش نقول لك؟ شنو نقول لك يا محسن؟ مراد كنعرفك كنعرفك صديق ديال الطفوله. هادشي غريب اللي كتقول، لانه كلشي كيعرفوا بانه انسان ظريف تري سيرفيابل وحشومي. صعيب اخويا باش تعرف شنو في راس بنادم. تكرفس لينا على حياتنا. اقسم لك بالله الا بعد خطرات كتبان لي غير نهز شي هراوه ونمشي نهرس له راسو وصافي. لا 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 مالك على هاد لي زيدي نواغ هكا مالك؟ فكرتي في العواقب ديالها؟ شنو المعمول؟ نعيط له؟ الحرام هذا ما عرفت منين يخرج ليا. شوفي غادي نحاولوا نساو هذا المشكل بحال ما عمره ما كان. واخا كون عيطتي لعز الدين شتي شنو دار معاه؟
نعيط ليه شوف شنو قال لي. واش غادي نعيطو في هاد الساعه دابا؟ المشكله معاك حنا باغيين نساو الموضوع وانت كتردينا ليه. واخا لالا. الو وي عز الدين، وي معاك محسن. صافا اسمح لي معيط لك هاد الساعه. الوغ ouais c'est ce qu'il a dit. واخ تصبح على خير. الوغ اش قال لي؟ قالك لا المدير ديالك نكر كلشي، هو تيحترمك وتيقدرك، انت اللي ما دايرش في الخدمه ديالك وعطيها غير التفليه. C'est le dossier de crédit que vous avez signé. Je crois qu'il y manque quelque chose. Je vais voir. Asseyez-vous. Je crois que j'aurai raison. Bien sûr. L'élève doit toujours raison. Merci pour les compliments. قول لي شنو السر في التألق ديالك هاد الصباح؟ الصراحة أنا ما شفتش راسي متألقة حتى قلتيها لي دابا. إلا قلت لك بلي البارح بالليل ما جانيش النعاس، الليل كله وانا تنخمم فيك وتنسين غير الصباح يطلع باش نجي نشوفك. سي محسن الله يهديك، ياك ما شرب شي حاجة من غير القهوة ديال الصباح؟ Je te parle sérieusement. Tu me crois pas؟ وفا إلى حد الآن أنا ما نتيقش بلي أنت سيريو في هاد الهضرة اللي كتقول. ولي نفترض أنني سيريو، كيفاش غتعتبري هاد الهضرة اللي تنقول لك؟ Je dirais que ça dépasse un tout petit peu les compliments. Et si je vais plus loin؟ نبدا نخسر لك خدمتك ونقول لك عاوديها ونهددك كاع ونقول لك شي حوايج اللي ما تقدريش ديريهم jusqu'à ce que tu perds ton emploi. Alors là, je dirais que c'est du harcèlement. C'est un piège ou quoi? Non. Et si je vais encore beaucoup plus loin, que je te harcèle tous les matins comme ça, je change ta vie en enfer, qu'est-ce que tu vas faire? غتقوليها لراجلك؟ إيه غادي نقولها ليه. وانت كاع قلتيها لراجلك، شنو يمكن لكم ديروا انت لا هو؟ سي محسن، أنا قبل ما نقولها راجلي غادي نتصل أولا بالجمعية للدفاع عن حقوق النساء. Et je crois que j'ai toujours leur adresse dans mon sac. اسمح لي. الخطوة العملية الأولى اللي يمكن لك ديري هي تكتبي شكاية للمدير العام للمؤسسة ديالك وتطلبي منه الإنصاف وتحاولي تحصلي على جواب كتابي نعتبروه كوثيقة تسمح لينا نرفعوا دعوى قضائية على هذا الشخص اللي كيتحرش بك. وكظني أنه غادي يجاوبني كتابيا. حاولي. شو غتخسري؟
C'est pas possible. Monsieur Kadori, vous avez un petit moment? Merci. Bonjour, monsieur Mohsen. عندك تكوني فهمتيني غلط داك النهار فدوه. انا ما فهمتكش غلط اسي محسن، غير هي الهضره اللي قلتي لي ممكن فعلا تكون كدور في راسك، وانت عارف النفس اماره بالسوء. شكرا. وعز الدين. Il demande une réponse écrite. Cela signifie qu'il cherche quelque chose de concret sur laquelle s'appuyer pour nous attaquer. Ah bon? Elle va trop loin, celle-là. Monsieur Kadori, s'il vous plaît, faites très attention. Elle devient très dangereuse. Et moi, je ne veux pas de problème ici. En fait, j'allais oublier. Monsieur le ministre, il a dîné chez moi hier soir. Ah bon? Ouais. شوفي انا بديت كنعيا بهاد المشاكل، ما بقات عندنا هضره غير في هذا الموضوع. وانا كرهت اش غنديرو؟ كاع المبان دقينا وما كاينش اللي كيعطيك شي حل. دابا غير اكسبليك موا عافاك. اسكو تو تروف لوجيك بانني نهضر ليل ونهار على واحد تابع ليا مراتي باغي نعس معاها؟ ها؟ هاد بنادم راه خصو يتطحن. انت عارف وخا يبقى معايا 1000 عام ما عمر هادشي ما غيوقع. انا اللي فيا ما عرفتش علاش مشيت قلت لها عز الدين. لا حول ولا قوة إلا بالله. شكاية ما غيكونش جاوب عليها طبعا. لا والو. دابا شنو المعمول؟ شنو المعمول؟ هذا هو السؤال. راه الا بقيت بحال هكا غيلقى لي السبب باش يجري عليا من خدمتي. ما كايناش شي طريقة نهائية باش تفاداي هذا المريض؟ الطريقه الوحيده اللي كاينه هي انني ندير داكشي اللي بغا. أنا مقدرة ظروفك وعارفة شنو كتحسي. راجلي كان مناضل سياسي في أيام سنوات الرصاص. ما تصوريش الإهانات اللي تعرضت ليها والتحرشات اللي دازت عليا. أنا اللي جالسة قبالتك، لكن كلشي كيدوز. الجمعية هذا هو هدفها، حماية النساء والنضال، حتى نحصلوا على نص قانوني شفاف واضح تيحمي المرأة المغربية عن آفات التحرش. On est toujours obligé de trouver quelqu'un pour lui finir son boulot. En plus, elle s'absente assez souvent, sans aucun justificatif.
Elle a reçu un premier avertissement, sans aucun résultat. On lui a donné un deuxième avertissement il n'y a même pas une semaine. Son comportement n'a pas changé. Messieurs, j'ai l'intime conviction que cette dame ne se sent plus à l'aise par le monde. Je tenais à vous le dire. À mon avis, si le travail ici ne lui convient plus, qu'elle en cherche un autre ailleurs. Point, c'est tout. الله يخليك انا جات جو فو فوار لو ديريكتور جينيرال. اليوم ويني بيني وبينك ما غاديش يستقبلك، غير تصدعيش راسك، سمعتي؟ الو الو سميرة. وي سي موا نجاة، شكون نجات؟ لا سكرتير دي ديريكتور جينيرال. اه وي نجات سافا. ايكوت سميرة، راهم باغيين يجريو عليك اختي من الخدمة. في كيلكو شوز، ما تنسايش رانا ما قلت لك والو. ها Non, non, t'inquiète pas, merci. allez bon courage. سلامة. Qu'est-ce qu'il y a, maman? Pourquoi tu pleures? Je pleure pas. رحنا وضعنا مذكرة لدى الأمانة العامة للحكومة، وما بين الاقتراحات ديالنا أنه عند الضرب من العمل بسبب التحرش الجنسي تستفيد الضحية بالتعويضات المستحقة وتكون عندها حق الرجوع للمنصب. أستاذة نجية اسمحي لي، إذا كان الباب القانوني باقي مسدود حتى لهاد الساعة كيبان لي خصني نقلب على شي حل آخر. بونسوار مدام القادوري سي بوبلي. مدام القادوري. بونسوار. بونسوار مدام قادوري. أدوما الله يليكم. جو زيكوت لالا. ما جيتش عندك على قبل الدواء، بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع خاص. ياك لاباس. انا خدامه في لا سوسيتي اللي راجلك مراد القادوري هو لو ديريكتور ديالها. وشنو المشكل؟ Papa, elle est où, maman? Elle est encore au travail, ma chérie. On peut l'appeler? Si tu veux, on va l'appeler. Papa, elle te répond pas? Non, ma chérie. هادشي اللي كتقول فيه راه خطير. مرة راجلي ما عمره يمكن يوصل به المستوى حتى لهاد الدرجة. ما عندي علاش نكذب عليك، وما جيت عندك حتى تسدوا البيبان كاملين في وجهي. جيت عندك حتى عرفتك مرة بحالك بحالي وغتفهميني. راه غنتطرد من خدمتي. شوف لالا، المشاكل ديال الخدمة ديالك بعادين عليا، وإلا بغيتي تلعب لعب التيساع. جو في فوز اكومباني لالا.
اسمك الله انتيا. انا سميتي طامو. انا كنقلب على واحد السيده سميتها خديجه. بقاش خدامه هنا. قالت لك طلعت ليها خدمتك بحال الراس في راسها. كاع ما تلاس باغا تخدم. هكا. ايوا هادشي اللي عطا الله. شوفي انا كنقلب على شي وحده اللي سايقه الدروج ديال العماره، وانا شفتك انتي مرا معقوله، وانا عزيز عليا هاد النوع المعقول. باش بان لك؟ واخا. وهي مريره في السيمانه. واخا. انا موجوده. يلا خذي لا دايسه. واخا. البنات شكون اللي عنده شي ورقه وستيلو؟ ستيلو عندي، خصها غير الورقه. حتى انا الورقه موجوده. يلا قيدي. Oui, qu'est-ce qu'il y a? جيت لعندك باش نحلو هذا المشكل. ايش من مشكلة عاوتاني؟ قلتي لي مرة واحدة. مرة واحدة وما باقيش الدور بساعتي. بون ملي تكون واجدة علمني فين وفوقاش. Un peu de soupe? Hein? Non, ça va. Merci. Bon, les enfants, là, vous terminez votre soupe et au lit, hein? واش تسطيتي ولا مالك؟ شنو هادشي كدير فيه؟ شوف اخر مرة باقي تخصني فيها سمعتي؟
هادي داري البحر طلي عليها داك الوزير اللي كاين سيدي. ما فيها حتى مشكل، ما غيشوفنا حتى واحد. ما عندك مناش تخافي. ني فيو ني كوني. ايوا ما نعاودلكش شي قصاير دوزت فيها. الهبل عرفتي ما هاي هما. Tu veux boire quelque chose? Non, merci. عرفتي انا معروف هنا. Ne t'en fais pas, tout va très bien se passer. On rentre écouter un peu de musique. Ah oui. Non. Je m'en occupe. J'ai juste besoin d'aller aux toilettes. Toilettes, oui, bien sûr, bien sûr. Ah, bête. Ils sont fermés. Écoute, il y en a d'autres dans le couloir, c'est la première à gauche. Ok, à tout de suite. À tout de suite.
سميرة سميرة والله يا حرام اليوم ما تفكت معاك. كنضحك معاك عندك يسحب العيلة كلهم بحال بحال. انايا خدامه بدراعي ماشي بشي حاجه اخرى. والله يا والله حرام اليوم انا زعلت. ويك عباد الله جيو تشوفوا هذا الوقت حرام اش كيدير لكم في الجبل. تعطلت عليا وخلعتيني عليك. خوتنا نجحات. تبارك الله عليك، وليتي واعرة خدامة ولكن جدام. التحرش الجنسي ماشي هو فقط مسألة جنسية، وكذلك استغلال النفوذ والشطط في استعمال السلطة. ومع الأسف القانون ديالنا سواء الجنائي أو قانون الشغل أو قانون الوظيفة العمومية ما كاينش ما بين مقتضيات النص كيعرف عن التحرش الجنسي. مع الأسف كاين فراغ تشريعي كبير في هذا المجال. من أجل قوانين تحمي المرأة يمكن أن نقول جميعا اليوم لا لا لكل أشكال العنف المادي أو المعنوي ضد النساء. نقف اليوم باسمكن جميعا جانب كل نساء العالم ضحايا العنف والتحرش الجنسي.